السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. الوصفة ديال اليوم هي واحد الوصفة اللي غتكون حل بالنسبة للناس كاملين سواء ذكور او اناث اللي كيعانيو من جلد الإوزة، وكاين اللي كيقول له جلد الدجاج، وكاين اللي ما كيعرفش وكيقول لك غير فاش كيقسني البرد كتجيني ديك القشعريره وكيتحبب عليا اللحم ديالي او البشره ديالي كامله. دابا نعرفوا ما اشنو هو هاد جلد الإوزة. هاد جلد الإوزة هي حبوب كتكون لينا بسبب ان البشره ديالنا كيوليو فيها بزاف ديال الطبقات كيديروا منا الماده ديال الكيراتين اللي حنا كنحتاجوها في الشعر، ولكن كتجي وكنحتاجوها حتى في الجلد ديالنا، ولكن الا كانت بكميه كثيره وما تعرفش شنو هو السبب ديالها كتدير لنا واحد الطبقه فوق الطبقه وكتسد لينا المسام ديال البشره ديالنا. كتجي اما في اليدين واما في الدرعان واما في الفخاذ واما في السيقان وبعض الاحيان حتى في الظهر. كيقول لك كاين اللي عندهم بزاف ديال الناس كيقول لك عندي حبوب في الظهر، راه هو هاد جلد الإوزة. هاد جلد الإوزة راه ما كيتعالجش، ما عندوش علاج، وانما عنده روتين اللي ان هذا الانسان اللي كيعاني من هاد جلد الإوزة يبقى يدير هذا الروتين دائما. هذا الروتين سواء دي بوماد اللي كنشريهم من لا فارماسي ولا بوصفات طبيعيه. هذا جلد الإوزة الروتين ديالو سواء يكون بدي بوماد اللي كنشريهم من الصيدليه كما قلت لكم او بوصفات طبيعيه اللي كنديرهم في المنزل، راهم عندهم نفس النتيجه. فقط انه اللي ما بغاش يدير الوصفات الطبيعيه وكيرتاح انه يدير هذوك المراهم اللي كيشري من لا فارماسي او من الصيدليه، كيشري مقشر وكيشري مرطب فقط. في المنزل كذلك الا كنا كنبغيو او ما عندناش باش نشريو نديرو بوصفات رخاص كنديرو مقشر وكنديرو مرطب. دابا نشوفوا الوصفات الطبيعيه اللي غنديرو في المنزل سواء كانت مقشر، والمرحله الثانيه المرطب، ضروري من هاد جوج المراحل بجوج. بالنسبه للمقشر انا بالنسبه لي كنستعمل هاد ثلاثه ديال الوصفات، اما الملح واما البن اي القهوه اللي كنطبخو ولا سكر سنيده اللي هو سكر حبيبات. هادو ثلاثه فقط، يعني غنديروا وحده منهم. اللي كيرتاح يدير الملح يديرها ما راه مقشر مزيان، واللي كيرتاح يدير القهوه ولا السنيده يديرها. بالنسبه للزيوت انا عندي هنا زيت اللوز. اللي ما عندهاش زيت اللوز كدير زيت الزيتون، حتى زيت الزيتون راه رائع جدا. ما عندكش زيت اللوز ما بغيتيش ديري زيت ليزون زيت الزيتون باردون، غادي ديري زيت العادي، الزيت ديال المائده اللي كنطيبوا به، المهم يكون زيت. ما عندك فازلين ديري، حتى في المقشر ديري فازلين، ديري فازلين وديري واحد من هاد المكونات ثلاثه، سواء سكر سنيده اي حبيبات سواء البن او الملحه. هادو ثلاثه. انا كنرتاح كندير هاد السكر حبيبات واللي كنسميوه حنا بالسنيده، ولا كان عندك سكر حبيبات البني هو احسن من الابيض، ولكن حتى الابيض راه يقضي بالغرض. وكندير زيت الزيتون، كنجي انا وسط ما بين زيت المائده والزيت الاخر. زيت اللوز نخليه الاشياء اخرى تكون اكثر اهميه. هذا غير التقشير. غادي ناخذ السنيده، درت هنا مقدار ملعقه وهنا غندير نصف ملعقه. مهم خصني نزيد شويه ديال السنيده، غنخلط نشوف لان انا خصني ندير غير نصف ملعقه باش يبقى عندي هذا الخليط يبقى شي شويه قاصح شي شويه هكذا. من بعد غادي نزيد واحد نصف ملعقه. هنا عندي لاسبيرين. لاسبيرين معروفه كتباع في لا فارماسي. هاد لاسبيرين فيها انواع، كاين هذاك اللي كيذوب اللي فوار اللي الا درتيه في الكاس ديال الماء كيبقى يتشتش، وكاين هذا العادي اللي كيتشرب. اي نوع ديال لاسبيرين عندك. المهم لاسبيرين الدور ديالو هو كيحيد دوك الالتهابات ديال دوك الحبيبات، ديك الزغبه اللي بقات ما صابت منين كتخرج وكدير لنا دوك الالتهابات دوك الحبيبات الصغار. هاد لاسبيرين كيعالج هذوك الالتهابات، يعني كيقضي على داك شويه ديال الالتهاب، داك التيقيح اللي شويه تيكون في الحبوبه، وكيساعد بان هذيك البلاصه ديال هذيك الحبوبه كتحيد وكتفتح لينا هذيك التقيبه اللي هي المسام وكتخرج الزغبه. رخيصه. هاد لاسبيرين راه ماشي غالي، كيتباع في الصيدليات، ماشي غالي. نشريه هكذا ونخليه، راه هو كيدار في وصفات طبيعيه كثيره. كاع الوصفات اللي فيها الالتهاب كيدار فيها، حتى في الحبوب في النمش في كل شيء. اذا انه ما وكتكون عنده واحد المده طويله اذا ما غيخسر ما والو، نجيبوه ونخلوه عندنا في المنزل، راه كنستافدوا منه بزاف في الوصفات.
من غير ان اللي ماشي عندوش حساسيه الاسبرين راه لا ضر راسو ولا شي حاجه غادي يشربها. هكذا كنزيدو في داك الخليط ديال السكر حبيبات وديال الزيت، وانا راني زدت هنايا ملعقه اخرى ديال السكر حبيبات او سنيده، لان كان عليا ندير غير نصف ملعقه. كنديروا الكميه ديال السكر سنيده ونديروا فوقها نصف ملعقه ديال الزيت ولا اسبرين ونديروا به التقشير. من قبل ما نديرو التقشير انا غادي ناخذ هذا اللي كنسميوه حنا باللهجه المغربيه الكيس اللي كنديو الحمام واللي كنغسلوا به في الدار. والمعروف انه في بعض الدول الاخرى كيتسمى الليفه المغربيه. الليفه المغربيه حنا عندنا هذا موجود بزاف بزاف، لان ما كاينش شي دار اللي غادي يخطاها الحكان والكيس ولا الحمام ولا الدوش هكذا نحكوا فيه. كناخذ بحال هكذا هاد الليفه او الكيس اللي عندي وكنحك به البلاصه اللي عندي فيها هاد الحبوب ديال بشره الاوزه. كنحكو على الناشف، يكون ناشف، يكون الجسم ديالنا ناشف هكذا. واخا نكون فيكون عندي هاد الحبوب في ساقي ولا في فخدي ولا في اي بلاصه، نحك هكذا بالكيس نحكو ناشف حتى كنحيد كنحس بان ديك البلاصه بدات كتقشر، ولكن الناشف راه غادي يحردنا. ما نحكوش بالجهد، غير شويه حركات دائريه. من بعد هي اللي ندير هذا ديال التقشير، هاد الخلطه ديال التقشير اللي وجدت باي مكون نديرها ونبقى نحك هكذا بشويه بشويه واحد 10 دقائق. انا كنحك وديك لاكوش الفوقانيه او ديك الطبقه الفوقانيه اللي معرضه ليا لدوك الثقب ما خلاتهمش يتفتحوا كيحيدوا. من بعد من 10 دقائق كنغسلها هكذا بالماء مزيان، ونقدر نغسلها بشي شويه ديال الصابون باش نحيد داك الزيت، باش ندير الطبقه اللي هي الطبقه اللي كترطب لنا البشره ديالنا. دابا من بعد ما انتهيت من التقشير، المكان اللي عندي انا بغيت نقشرو انا قشرته. دابا غندوز لمرحله ديال اللي نرطب ديال الترطيب ديال انني ندهن البشره ديالي. انا عندي هنا زبده الشيه. هاد زبده الشيه راه نافعه جدا. انا كنشريها في الاول كنت كنديرها غير للشعر، راه ماشي شي ثمن غالي وكتدي مده طويله. تبقاي ديري منها غير شويه، هي دهنيه بزاف وهي راها طبيعيه. الشيه راها نبته طبيعيه. من بعد عندي هنايا الشيه، عندي هنا الزيت ديال الكوك. انا مقادي لي الزيت ديال الكوك بقى لي غير شويه، ما بغيتش نخليه في هذيك لابواط هكذا كبيره، درته في هذه القريعه وكنستعمل منه. دابا راه الزيت الجو سخون شويه، كيف ما شفتوا الزيت ديال الكوك ها هو دايب هكذا. انا عندي غير شويه، انا غادي نخليه هنا غنقول لكم اش غادي ندير به او ولا واش غنستعملوه ولا ما غنستعملوش. من بعد عندي الفازلين. اذا عندي 3 ديال المكونات، ما غنديرهمش كاملين، غندير مكون واحد سوا الشيه، وراه هي جد نافعه. دهنوا بها، انا كندهن بها حتى الرجليه من تحت بحال هكذا في الليل ونلبس لي باموس، راه احسن من فازلين. من بعد زبده الشيه في الجوده كتجينا زيت الكوك، ومن بعد زيت الكوك كيجينا فازلين. وفازلين راه ماشي هذا كيف ما كنقول لكم دائما، هذا راه انا دايره غير في الكوزينه كندهن بيديا باش كنبغي نغسل الماعون ونبغي ندير ليكات فقط. الفازلين الزوين هو الفازلين ديال الفارماسي، كتمشي للصيدليه ولا البارا فارماسي وتقول له عطيني فازلين طبي، كيعطيه ليك ب 30 درهم حتى 40 درهم. ولا ما بغيتيش كتشري غير 5 دراهم في علبه، راه كيف ما قلتها لكم في واحد الفيديو اخر. من بعد الطريقه اللي غندير انا، غندير اما زيت الشيه واما الكوك واما فازلين، غدير غير حاجه ماشي كلهم. من الاحسن كيف ما قلت لكم يكون زيت الشيه زبده الشيه. كدهنيه بحال هكذا ديك البلاصه المقصوده اللي قشرتيها، كدهني مزيان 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 هكذا، تبقاي تحكي فيها مزيان حتى كتحسي بها دخلت. وهاد زبده الشيا الجميل فيها انها رطبه والريحه ديالها غزاله. كيف ما قلت لكم ديروها حتى الدهن ديال الشعر، كدهنوا به الشعر الا كان جاف راه كتجي زوينه. يعني من بعد ما درت للترطيب واحد الحاجه وحده من هادو، اما زيت الكوك اما فازلين اما زبده الشيا، غادي ناخذ هاد فيلم اليمونتير اللي هو كيكون رقيق ما كيديرونجيناش الا درناه. كناخذو هكذا وكنلويه على ديك البلاصه اللي رطبت، كندير واحد 2 طبقات ولا 3 بحال هكذا، ونخليه قد ما قديت نخليه نص ساعه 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 ونص. انا ما غنديرهاش في يدي هنا لحقاش هاد البلاصه ما كتكونش عندنا فيها، غديريها اما في الدراع ديالك ولا حتى المرفق ولا الدراع من الفوق ولا ساقيك ولا فخدك
هادو هما الاماكن اللي كدير فيهم هكذا، وهادو هما الاماكن اللي كتكون فيهم هاد جلد الاوزه. الا كان عندنا في الظهر راه حنا كندهنوا غير ظهرنا، كنديروا جميع هاد التقشير وندهنوا داكشي ونديروه في ظهرنا، ونلبسوا شي حاجه تكون واسعه، ماشي شي حاجه ما تكونش ما ديرش لنا الاحتكاك، شي حاجه تكون واسعه وتكون قطنيه. وهاد الوصفات او هاد الطريقه ديال التقشير وديال الترطيب راه كنديروها في الاول فاش تكون عندنا كثير 3 الخطرات في الاسبوع، ومن بعد غنوليو نديروها 2 خطرات في الاسبوع، وفاش ينقص خطره في الاسبوع، وفاش ينقص كاع على الاقل خطره في الشهر. غادي يولي عندنا كيف ما قلت لكم روتين، لانه ما كيتعالجش وضروري من هاد المراحل كامله. وإلا كان عندنا الشعر بغينا نحيدوه، ما نديروش داك الرازوار ديال الحلاقه، دائما خاصنا الحلاوه الحلاوه الحلاوه، ونديروها في نفس الاتجاه ديال الشعر. ضروري فاش نديرو التقشير عندنا الشعر نديرو التقشير ونديرو الحلاوه اللي نديرو مرطب، ما عندناش غادي نديرو التقشير ونديرو مرطب. من بعد هاد المراحل كاملين قلنا انتهينا، دوزنا واحد ساعه ونص ولا 2 سوايع ولا بدنا بهذاك، غادي نغسلوه. من بعد ما غادي نغسلوه عندي هنا شيء ماشي معالج، وانما بحال الشكل ديال الاسبرين، وعنده دور كبير، هو زيت شجره الشاي. زيت شجره الشاي راه منصوح به مزيان، كينصحوا به الاطباء ديال الطب البديل بالنسبه للناس اللي كيعانيو من جلد الاوزه. كتشدي شي زيت شجره الشاي، من بعد ما كيكون اللحم ديالك نقي قشرتيه، درتي ليه الترطيب كلشي زوين ما فيه والو. الا كان عندك شعر محيده كتبقاي دهني وكتبقاي تماصي بهاد الشجرات، زيت شجره الشاي. اش كيدير هاد زيت شجره الشاي؟ كيحيد لنا ديك الطبقه ديال الكيراتين، وكيداوي لنا الحبوب، وكيخلي هاد الزيت هاد سميتو ديال الاوزه كيحيد نهائيا. نتمنى ان هاد الوصفه تعجبكم وديروهم ويصدقوا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.